السلام عليكم المتتبعين ديالنا العزاز، كيف العادة فيديو جديد، بارطمة جديدة، شقة جديدة. اليوم عندنا هاد البارطمة ما شاء الله. قبل ما نبداو la vidéo الخوت، كنبغي نشكر بزاف ديال الناس اللي ما كيبخلوش علينا ب les commentaire ات ديالهم، ومرحبا بالناس جداد اللي اول مرة كيشوف هاد القناة. ما ينساش الخوت يشترك بالقناة ويفعلوا زر الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد. اذا نبداو على بركة الله. عندنا هاد الشقة الخوت اللي ما شاء الله باغا تباع بالفراش ديالها، كيف كتلاحظوا معنا في la vidéo. صراحة شقه نقية تبارك الله. وبالنسبة للثمن الخوت اللي هو ثمن رمزي، وال métrage ديالها هو 54 متر الخوت. بالنسبة للناس اللي ما كيبغيوش العلو، ما كيبغيوش quatrième والفوق، جبنا لكم هاد الشقة الخوت في ال deuxième étage، الطابق الثاني. اذا كنتمنى يعجبكم la vidéo، ما تنساوش les commentaire ات ديالكم الزوينين. اذا نخليوكم تكملوا la vidéo.